السلام عليكم الناس الكل، معاكم بوحميد في فيديو جديد. صدقوني قعدت نخمم برشا قبل ما نهبط الفيديو هذا، خاطر ال sujet تافه ما يستاهلش باش نحكيو عليه، اما انا غالب تونس قامت وقعدت عليه. بيخلص للناس اللي ما في بالهمش تك تك. مريم دباغ قالت في l'émission في تونس ما عادش فما رجال. يا مريم يا دباغ، حاسس روحي باش ولي رجال البريك في الفيديو هذا. يا اخي انت مراة باش تحكي على رجال تونس؟ وسامحني يا اخي، عندكم رجال في سبركم. توليزي انت لاصقه بالسيف في برنامج l'émission، وزيد مكروهة من الشعب التونسي كله، وزيد تكمل طيح قدر رجال تونس الكل وتقول في تونس ما عادش فما رجال. الزحي يمكن انت السكوره اللي عرفتهم في حياتك طلعوا ماهمش رجال، اما البقية اش ندخلها؟ دي راهي طفله مريضه راهي جلطامه. وفما برشا ناس يقول ايه هذاك الحق، لا فما فرق بين الحق والوقاحه. déjà توانسة عملوا حمله يحبوا ينحيوا مريم دباغ من l'émission، والله احسن ما تعملوا. اما ليه برسمي فما رجال تموت على خاطر تونس. نهار اللي تعديت الحلقة ذيك واللي قبلها بنهار فما زوز اعوان توفاو الله يرحمهم، باش تجي في الاخر وحده كيف هي تقول في تونس ما عادش فما رجال. توتي يا بنتي بري روحي يا بنتي بري روحي بري روحي بري روحي. مناظر. تنساش تعمل abonner، نسيت نقول لكم حقا.